رضا، ايش بيك ضايج؟ يا. انت. ها، ضايج؟ ايه. انا ما ضوج. لا، ضايج. منين ضايج؟ شوف، خليني اقول لك اياه وحنوصل اياه، لا اضوج ولا راح انقهر عليك ولا راح يجي يوم من الايام احسب بين انت رحت او شيء. لا، ما كله ما يهمني، وين ما تريد تروح روح، بس انا قايلها قبل وارجع اقول: لا احبكم، لا احبكم ولا اريد منكم محنه، بالجف عمرها قصير ما تبقى حنه. صوجانه صوجانه يومكم طاح سر وحكيته، بشفة شماتة رخيص كلش لقيته. يردوني يردوني وقت التعب وبالتالي وما حصل من الربح، وبالتالي راح انشمر محسودة ليش الشبك. حبيتكم من وقت وعفتوني هم من وقت، بس انا اقول لك اياها وحق الراية والكضها، وقت ما سموم ودرع ظل يدي، وقت ما سرك سرك يوصل الشفتي، وقت ما الملح يوقف يرقد الصار بيه. استفادوا يعني من هذا الكلام؟ يعني شي يربحون اذا جرحان.